مهتم بهذه السيده؟ وان شاء الله مهتمين بها. إليا باينة ليا. شحال؟ عندها القلب ديالها ظريف مسكينه، واخا هكاك، واخا الناس كيكتبوا داك الشيء في الكومونتيرات، باينة انسانه مسكينه من قلبها درويشه والله. اجي نقول لك، كاين واحد المغني كيتصنتوا ليه، مغني تيدير الراي، سميتو هو هكا هكا سميتو. والله ما كنسمع الراي، والله ما كنسمع الراي. تعرفي انت ولا ما تعرفيش ديك العفريته؟ شكون هو؟ واحد المغني تيغني الراي، هو راه هكا هكا ملون تا هو. هذاك الشاب ماميدو. ماميدو، هذاك ماميدو راه كيجي كيستقبلوا عندنا ويستقبلوه في الاعلام، يستقبلوه في هذا وهنا وهنا، ماميدو يسخفوا عليه، يغوتوا عليه ويبوسوه، فهمتي؟ ما اسمح لي، ورا اللي بغى شي حاجة كيمشي ليها. هاد السيد انتم كيجيكم عادي، هذاك السيد عادي، وكاع وحدين اخرين بلا ما نبقاو نهضروا بزاف. صافي، شوف، ربي خالق وهو اللي غيحكم بيناتنا، الحاكم هو الله، ماشي انت ولا انا. خويا الياس، شحال في عمرك؟ في عمري 31 سنه بقية.